اليوم سمو الأمير نعيش في الذكرى الخامسة لرؤية المملكة 2030. أنا أريد أن أعود بالذاكرة إلى الوراء وإلى المربع الأول. لماذا الرؤية؟ وبطريقة أخرى للسؤال، ماذا لو استمرينا على نفس الطريقة السابقة، دولة نفطية غنية تسير لسنوات بنفس الطريقة؟ طبعا لو نسترجع التاريخ، النفط ما في شك خدم المملكة العربية السعودية بشكل كبير جدا. لكن المملكة العربية السعودية كانت دولة قائمة قبل النفط. حجم الدخل والنمو اللي حققه النفط أكبر بكثير من احتياجاتنا في ذلك الوقت في الثلاثينيات والأربعينات. فكان حجم الفائض من الدخل والنمو الاقتصادي أكثر ما كنا نطمح عليه يعني مئات المرات. فولد انطباع بأنه النفط سوف يتكفل بكل احتياجاتنا في المملكة العربية السعودية. طبعا ذلك الوقت كان سكان المملكة السعودية أقل من 3 مليون نسمة، لما نتكلم عن الثلاثينيات والأربعينيات قد يكون أقل بكثير. الرياض كان فيها 150 ألف نسمة فقط في ذلك الوقت. مع مرور الزمن حجم إنتاجنا تقريبا ازداد بشكل طفيف جدا، لكن حجم النمو السكاني ازداد بشكل ضخم للغاية، من مليون، مليونين، 3 مليون نسمة إلى تقريبا 20 مليون سعودي. فأصبح النفط يعني يا دوب يغطي الاحتياجات وطريقة الحياة اللي تعودنا عليها من الستينيات والسبعينيات والثمانينيات وطالع. فإذا استمرينا بنفس الحال ما في شك مع نمو عدد السكان بيأثر هذا الشيء بعد 20 سنة أو 10 سنوات على مستوى وجودة الحياة اللي تعودنا عليها لمدة 50 عام. فهذا يعني خطر رقم واحد. بلا شك احنا كلنا كسعوديين نبغى نحافظ على نفس مستوى الحياة، بل بالعكس نطمح لأفضل وأفضل مع الزمن ونستمر في النمو. فهذا جانب نريد أن نتفاداه في المستقبل، ناهيك عن خطورة أنه يكون اقتصاد المملكة العربية السعودية يعتمد بشكل رئيسي على النفط، وما يجابه النفط في الأربع سنوات في 40 سنة أو 50 سنة القادمة من تحديات وقلة استخدامه، وقد تكون أسعارها أقل على المنظور البعيد. قد يكون في خلل في الوضع الاقتصادي في المملكة العربية السعودية، مما قد يؤدي لتبعات اقتصادية ومالية على مستوى الفرد والوطن يعني لا تحمد عقباها. فهذه حاجة رقم واحد. الحاجة رقم اثنين، هناك فرص كثير جدا في المملكة العربية السعودية في قطاعات مختلفة غير القطاع النفطي، في التعدين، في السياحة، في الخدمات، في اللوجستيات، في الاستثمار إلى آخره. فرص ضخمة جدا. حتى لو كان ما عندنا مشكلة في الجانب النفطي، لا يزال يكون هناك في حماس ورغبة ودافع قوي جدا لتحقيق هذه الممكنات اللي نطمح أنه نستفيد منها كسعوديين ولوطننا الغالي. فأعتقد أن هذه دافعين رئيسية لعمل رؤية 2030 لكي نزيل التحديات اللي تواجهنا، ولكي نستغل الفرص الغير مستغلة اللي قد تكون بحجم 90% من وضعنا اليوم، ونستمر في النمو والازدهار وننافس على كل الجبهات في أنحاء العالم.